بس هنشرح حاجة بسيطة خالص. هنقول بس حاجة بسيطة تكملة لما عملناه أو لما قدمناه يعني الفيديو اللي فات. احنا الفيديو اللي فات خدنا عملنا بقى الهيدر كومبوننت ده، وعملنا الهيدر بالشكل اللي احنا عاملينه ده عشان يبقى مناسب معانا للمشروع بتاعنا. في حاجة بقى احنا عايزين نعملها. أنا دلوقتي بالنسبة لي أنا دلوقتي أصلا واقف على الهوم بيج. طب ازاي بقى وأنا هنا كده؟ يعني خلينا نرجع للكود. أنا في الهوم بيج أصلا عندي فيه H1 وعندي فيه باراجراف. طب هما فين؟ تعالوا كده نشوف هما فين. يعني انا جيت لو هنا كده على الانسبكت في الاليمنتس هنا كده، وفتحت البادي وجيت على الاتش 1. الا ما الاتش 1 موجود، موجود، بس هو فين بقى؟ هو اوريدي تحت الهيدر. كذلك برضو الباراجراف. فانا عندي اصلا هي الهوم بيج بتاعتي او اي بيج عامه انا هفتحها هي هتكون موجوده تحت الهيدر. فانا محتاج ان انا اخلي الهيدر ده يكون ثابت معايا في كل البيجز، بس في نفس الوقت يكون المحتوى بتاع البيج يكون تحت الهيدر. افهمكم اكتر. يعني مثلا لو رحت هنا على صفحه الاباوت، تمام، هو هنا بيرولود علشان يوديني على صفحه الاباوت. اول ما اوقف الرولود فاعرفوا ان انا خلاص كده وصلت لصفحه الاباوت. طيب تمام، انا كده وصلت لصفحه الاباوت. صفحه الاباوت مفيش فيها اصلا الهيدر، يعني مفيش فيها اصلا الهيدر كومبوننت. لا انا مش عايز كده، انا عايز ان الهيدر كومبوننت يكون موجود معايا، وفي نفس الوقت يكون المحتوى او الكونتنت بتاع البيج نفسها اللي انا واقف عليها يكون موجود او ظاهر معايا. اعمل ده ازاي؟ خلينا نرجع كده للهوم بيج. ده الهيدر معانا. هو سهل خالص. احنا من الطبيعي اللي احنا بنعمله ايه؟ ان احنا بنخلي الكونتنت تحت الهيدر. طيب ما انت ممكن تيجي تقول لي انا عندي اصلا الهيدر اهو فوق الكونتنت. هو فوق الكونتنت، بس الهيدر ده واخد زد اندكس اصلا علشان يبقى فوق الكونتنت، عشان يبقى فوق اي حاجه عامه يعني. تمام. فخلينا نيجي نشيل الهيدر هنا كده، من هنا كده، تمام، من الهوم بيج بقى اصلا عشان ما يبقاش مختص بالهوم بيج بس. تمام. ونشيل برضو الامبورت بتاعته من هنا. وانا عايز دلوقتي ان الهيدر يكون موجود معايا في كل البيجز بتاعتي. طب موجود معايا في كل البيجز بتاعتي ديت كنت بعملها ازاي؟ انا بقى المفروض ان انا اروح بقى على اللاي اوت او الروت اليمنت اللي شايل اصلا المشروع بتاعي ده كله. دي كنا بنعملها فين؟ في رياكت. فاكرين الاب دوت تي اس اكس او الاندكس دوت تي اس اكس او جي اس اكس؟ دي كان بيبقى الروت بتاعي بتاع الاليمنت اللي بحط فيه او برندر فيه كل الابلكيشن بتاعي. فين بقى هنا المكان اللي انا برندر فيه كل الابلكيشن بتاعي؟ اللي احنا شرحناه في اول فيديو خالص، اللي هي اللاي اوت. فانا دلوقتي لو رحت على اللاي اوت هاجي ابص الاقي هنا ان البيج بتاعي بيترندر هنا. اللي قصدي البروجكت بتاعي كله بيترندر هنا في التشيلدرن دي، اللي هو ده اصلا الروت اليمنت بتاعي. فين؟ ده الروت لاي اوت. انا بقى هاجي هنا كده اقول له يا باشا انا لو سمحت انا عايز الهيدر. انا عايز الهيدر احطه هنا كده. فاوريدي انا دلوقتي لو اول ما هعمله طبعا امبورت، اعمل له امبورت هنا كده، اطلع فوق الاقي اعمل له هنا امبورت، ارجع تاني على البروجكت بتاعنا. لحظه هو لسه بس بيريلود. طيب زي ما احنا شايفين بقى كده يا جماعه، هنا بقى الهيدر ظهر معانا اهوت. تمام. المفروض بقى ان احنا دلوقتي برضو نلاقي ان الهوم بيج بتاعتنا ماشي. هي عامه الهوم بيج هنظبطها دلوقتي. المهم ان انا الهيدر دلوقتي بقى بتاعي بقى موجود معانا في الهوم بيج اللي احنا اصلا واقفين عليها هنا زي ما انتم شايفين. لو رحت برضو هنا كده على الاباوت، خلينا كده نروح على الاباوت. تمام. انا دلوقتي على الاباوت فبرضو اهو زي ما انتم شايفين كده. فالهيدر برضو موجود معايا في الاباوت. لو رحت على البرودكتس، تمام، فانا دلوقتي في البرودكت وبرضو الهيدر موجود معايا. خلينا بقى نرجع تاني على الهوم بيج. انا دلوقتي في الهوم بيج اهوت، انا عندي الهيدر موجود معايا كده في كل البيجز. يبقى انا كده حليت معايا اول مشكله. طب ايه هي تاني مشكله؟ تاني مشكله ان انا عندي الكونتنت بتاعي اصلا اللي هنا هو موجود، بس موجود تحت الهيدر لان الهيدر واخد ديسبلاي فليكس، ديسبلاي بتاع بوزيشن فيكسد زي ما احنا عملناه في الستايل بتاعه في الفيديو اللي فات. فاحنا هنا بقى محتاجين ان احنا نخلي الكونتنت ينزل تحت الهيدر. طيب انا بقى هاجي في كل حاجه انا هعملها في الاباوت بيج وفي البرودكتس ومش عارف في الهوم بيج، واروح بقى على الكونتنت بتاعنا واخليه تحت الهيدر، واقعد بقى اعمل له ستايل واكرر نفس الستايل. طب ليه؟ طب ما انا ممكن بقى اجي هنا كده اقول له انت عندك هنا يا باشا في التشيلدرن دي انت بترندر كل الابليكيشن بتاعك او كل البيجات التانية. تمام. انا اقوم واخد بقى التشيلدرن دي واقوم حاططها في المين اليمنت او احطها في ديف. بس احنا قايلين ان احنا بنمشي سيمانتك تاجز. فاحنا هنا طبعا هنستخدم المين لان ده الكونتنت بتاع البيج بتاعتنا. فهنستخدم المين ونحط جواه هنا التشيلدرن. تمام. بعد ما حطينا التشيلدرن هنيجي هنا ونديله كلاس نيم. ندي هنا للمين ده كلاس نيم،
ونديله مثلا مارجن توب. خلينا نشوف مارجن توب ديت هنديله قد ايه. اقول لك نديله قد ايه. بص لو جينا بقى على الهيدر هنا كده، احنا عايزين نشوف احنا عاطين له مثلا توب مش عارف ايه. تمام تمام. فهو واخد هنا فيكسد توب زيرو. ماشي حلو. طيب هقول لك بقى احنا نظبطها ازاي. احنا نقوم جايين على الهيدر ده كده، فاتحين انسبكت. تمام. احنا ممكن نعملها بشكل يعني زي ما احنا عايزين، ولكن انا عايز اعرفكم ان ازاي يكون الحد الادنى احنا عارفينه. انا لو جيت وقت وقفت على الهيدر ده، فانا هاجي بص الاقي هنا شايفين دي، شايفين الحته اللي بتظهر دي. فهو واخد هنا هايت 72 بكسل. انا بقى احاول ان انا اجي هنا كده وادي للمين تاج بتاعنا في اللاي اوت، هديله حاجه هايت يكون ما بين 72 او يعني اكبر من ال 72. فانا هاجي هنا مثلا وهديله المارجن توب مثلا وليكن 7. طيب مارجن توب 7 ديت يعني ايه؟ يعني كام برضو؟ ديت يعني حوالي 28 بكسل. لا يبقى انا عايز اكتر من كده، فانا هديله مثلا حوالي 20. طيب مارجن توب 20 بكسل دي يعني 80. فانا دلوقتي لو رحت وجيت هنا كده، هنشوف بس يخلص ريلود. بالظبط زي ما احنا شايفين كده، ان الكونتنت بتاعنا ظهر تحت الهيدر عشان هو واخد مارجن توب بارتفاع الهيدر او بالهايت بتاع الهيدر او اكتر منه حاجه بسيطه. تمام. فهنا الكونتنت بتاعنا ظهر. خلينا برضو نديله شويه ستايل كده بحيث ان هو يبقى زي الهيدر او متسيستم او متسنتر زي الهيدر اللي فوق. فاحنا هنديله نفس الكلاسز اللي موجوده في الهيدر. وعلشان برضو انا اوضح لكم الطريقه، فانا اروح على الهيدر وهاجي هنا كده اجيب الكونتينر والام اكس او 2 والبي والبادنج والكلام ده كله واخدها كوبي. تمام. واجي هنا كده واحطها له هنا كده علشان يبقى واضح معانا في الستايل بتاعه زي الهيدر هنا، ما بيبقاش واقف في الاخر خالص كده. فلو جينا نبص دلوقتي هنستنى الريلودنج يحصل ونرجع تاني. بالظبط كده يا جماعه. شايفين بقى هنا كده، هنا بقى هيبقى الشكل احسن. هنا بقى لما نبني البروجكت بتاعنا كله هيبقى واخد نفس الشكل بتاع الهيدر شويه. تمام. فيبقى شكله كده الطف بكتير عن ما كنا قبل كده. وكمان ظبطنا حته ان الهيدر يكون موجود معانا في كل البيجز. وبرضو عملنا ان الكونتنت بتاعنا يكون موجود في كل بيج. قصدي يكون موجود تحت الهيدر في كل بيج، ما يكونش مستخبي تحته. تمام. فاحنا كده عملنا حل للمشكلتين كانوا موجودين معانا في الديزاين بتاعنا في اول مره. تمام. ده بس ده كان محتوى الفيديو ده، وان شاء الله نكمل في فيديوهات جايه بقيه المشروع بتاعنا.